السلام عليكم، هاي لك اجواء تاع المولود خويا، قتلوها كاع عيتك، هما خلاونا نستاليو، ما يخلونا مفرقعه تاع دراري صغار، الناس تفرح بالمولد النبوي الشريف باش يفرحوا. هاي لك شوف الاجواء شوية عنبر محارق، ومرحبا بكم ارواحوا، والمولود كاين والمحارق كاين السلام عليكم mes amis. اولا نحيو كاع الجزائر والله. رانا في مولد النبوي الشريف، هذه حاجة تاع رب العالمين، ورانا كاع فرحانين. شوف دراري صغار هذوما الله يبارك خوتي، هذا مولد النبوي الشريف، والسلام عليكم. عندي النواله، عندي الكروناد، عندي المركزة، الرافال، حمزة ما يعطينا ال doublé باينة، وحنا زواول رانا نخدموا باش نسترزقوا ماشي باش نترفهوا ولا باش يكونوا على بالكم خوتنا. هاد العام المولود ماشي كيما العوام اللي فاتوا خوتي، باش نقول لكم كاين هادي كروناد يا خو، هادي كروناد، هادي نبيعوا فيها 20,000، هادي نبيعوا فيها 20,000 بالجملة هكذا يا خو، نبيعوا فيها 180. وكاين النواله يا خو نبيعوا فيها 15,000، يلحق حتى 15,000 النواله يا خو. هاونيك وين ولينا يا خو، 15,000 النواله. كاين مركازه يا خو بالحبه نبيعوا فيها 10,000 باينة، كرتوشه 250. وهذه كيف كيف كرونات خويا 180 بالجملة. هذه هذا الدراغوم يعرفوه، هذا الدراغو اللي ترتقوه بين. السلام عليكم، شريت اليوم بوق، وشريت paquet نواله، وشريت paquet fumigène. شعلم غدوه بمناسبة المولود النبوي الشريف.